السيد سعيد، سيداتي وسادتي، مرحبا بكم. اقبلوا علينا ولا تديروها منا قلة الصواب. السلام عليكم متتبعي العزاز، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا la vidéo ديال اليوم شري كحلتي هذيك ال live البارح، بقيتي ça va ça va ça va، تخرجتي ليها نيشان. كيما شفتوا ال live البارح اللي خرج فيه شري شيرة، الضرب تحت الحزام ولمن وبالايتام، كتحق على العيالات. حنا كنعرفوا تحق على العيالات، لا وكثر من هادشي هذا كامل. اش قال؟ طالب بوجه دمو. سمعوا مزيان. غادي نطلب 100 مليون كتعويض دم وجهي. رجعت عجبتني، رجعت عجبتني. سلام سلام على رسول الله. اييه، ولما لا؟ شري شيرة، عاود واحد الشرط، قول لنا شكون اغتصبك وحنا نجيبو لك دم الوجه. اما خالتي ما تقول للنساء زعما في هاد القضية دي ديال دم الوجه. كانت واحد السيدة اللي كطالب دم الوجه، شكون هي؟ شكون هي؟ الله يفكرنا بالشهاده. اييه، السعديه، السعديه كانت كطالب دم وجهها، ياك؟ دابا انت خارج لنا كطلب دم وجهك، وشحال؟ 100 مليون. ولي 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 100 مليون كاع. اش من دم عندك انت؟ اش من؟ انا قلت لك نجيبو لك اسيدي، نعطيوها لك. عا قولي لنا من هو المغتصب، شتو اغتصبك ونعطيوك دم من وجهك. اش قلتي؟ كاين ولا ما كاينش؟ اتصلت بيا اخت حنان بانوراما، قالت لي خويا يوسف، شنو دارت بشرى في القضية ديال بوكريشه؟ جيبي جيبي لينا شي شريبه. واحد الاخت سميتها حنان بانوراما على المواقع الاجتماعية قالت لي يوسف، غادي نديرو انا وياك واحد الخطه. قلت لها ما هي اختي؟ قالت لي غادي نوصل لك رسالة بانك غادي تنوض ودير شكاية باش البنات القاصرين اللي عايشين مع باهم يتقلبوا. ايوا كيفاش ديال هاد plan ديال هاد الشيخه مولات الموزون؟ فيما كاين شي قضية كتعيط لك وتقول لك سير. لا لا، انت خصك تقول لنا هاد البلانات كاملين ديال الشيخه مولات الموزون، بان انت وياها اللي كطيبوا كتعجنوا كديروا داك الشيء اللي غادي به. اذا كما كتعرفوا المتتبعين الكرام بان هي نفسها اللي كانت قالت له سير عمل زينة المحارم وسير دير هادي وسير دير الدراري يتقلبوا. اذا هي نيت اللي قالت له non، سير عند ام الايتام وقول لها تخرج وتتهم بوكريشه بان تحرش بها. وفهمتوا اللعبة ولا ما فهمتوش؟ واش فهمتوا اللعبة؟ شو حنا ماكشي كنحاربوا غير شرشره بوحدو. لا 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 لا، شرشره ومن معه، لان شرشره بوحدو ما يقدرش يدير هادشي هذا كامل. انا نقولها لكم من دابا، شريشيره وبانو حرامه، وعاد زيد معاهم اللي في المغرب اللي كيمولوا لهم، اللي كيهزوا الملفات وكيديوهم سخونين للمحكمة. هذه راها عصابة، هذا الشيء راه ما فيهش اللعب، هذا الشيء راه ما فيهش اللعب. عصابة خطيرة بزاف بزاف بزاف. والبارح خرجنا شوفوا شنو كيقول، شوفوا التحذير اللي كيحذر ام الايتام غير بالفن. سمعوا. كبير بعدا، هضروا لنا على الصبع، فين وصل الصبع؟ بغينا نعرفوا الصبع فين وصل. ايوا هضرنا عليه، انت اللي وصلت هضرنا على الصباح فين وصل. انا راه حشمت نقول حدا المتتبعين، كنحشم وكنوقع الناس اللي معايا والناس اللي متبعيني، اما نقول لك على الصباح فين وصل. والصباح شكون؟ الله يجازيكم بخير، ما بغيتش انا نقول شي حاجة. قال لك شكون الصباع؟ هضروا بداك الصباع، علاش نسيتو الصباع؟ علاش نسيتو الصباع؟ هضروا على الصباع، ما يمكنش ما تهضروش على الصباع. السيد اللي عطى على الصبعين، قولوا له الصباع فين وصل، قولوا في ال commentaire، انا ما نقولوش. وخلينا نحشموا من الناس الشريف، خلينا نحشموا من الناس، حنا كنوقروا الناس، حنا ماشي بحالك البارح اللي خارج ديك الالفاظ وبداك الوجه عندك وبداك السنطيحه عندك كتقول شي حوايج شحال نقول لك، ولكن يستاهلوا يستاهلوا، لان كنشوف انا النساء معاك انت كتخسر الهضرة وصلتي لواحد ال niveau طايح وكيجاوبوك في الكومنتات. انا راجل حشمت وخرجت في حالي، ما قدرتش نكمل داك الفيديو، لان ما قدرتش كنتسنى انا واحد وتسوق واحد ضارب جوج سطوره وخارج عندنا مبوق البارح منفح طاير خارج طاير كيضرب عام السنطات. اش نتسنى انت منك انا نستافد؟ حنا ما كنستافدوا والو منك صراحة. حنا كنبغيو نديرو ال réaction كنديرو، انا كنديرو عليك كندم انا كملت ما كنبغيش نشوفها، ولكن على وجه المتتبعين هانيه هانيه، انا نعطي لامك غير السنان وحنا معاك. زيد زيد كمل زيد. جاوبيني يا مولات الشكاره ديال تصرفي على الناس باش يضربوا في ام الايتام، هذيك مولات الشكاره ديال اسبانيا. ماشي انا غادي نحيد فيسبوك ونحيد اليوتيوب ونحيد واتساب، حتى الواتساب غادي نحيدو. اللي بغى يصيفط ليا يصيفط ليا في وافاكاش. اش جاب مولات الشكاره؟ اش جابها الام الايتام؟ اش جابها لي؟ لكن مولات الشكاره غيزيد لك الشغل. ياك مولات الشكاره انت عندك معاها الدعاوي في المحكمة وخليتها تخرج للمحكمة. علاش فيما كاين شي فيديو كتخرج كتضرب ديك مولات الشكاره؟ علاش؟ انا نقول لك علاش. انا نحط لك النقاط فوق الحروف اليوم. مولات الشكاره، لانك هذيك مولات الشكاره اللي كتضرب فيها اليوم، كتهز بمولات الشكاره ما كيجيكش النعاس من جهتها، هذيك هي المحسنه الوحيدة اللي فلتت لك، عفوا فلتت لك. عييتي ما تضرب عليها، سمعتي عندها الفلوس، سيده لاباس عليها، عييتي ما تجرها لعندك، ولكن هي ما تسوقت لكش، وانت ما بغاتش تبرد لك. انت خرجتي كتستعطف فيها، ياك ما نسيتي حسيتي. انا نحط لك الفيديو ديالك اللي خرجتي بنتك وعريتيها وقلتي لي شوفي يا سعاد، شوفي البنت كيفاش عندي، علاش ما تعاونينيش؟ نسيتيها، نحطها لك. ملي الشيا ما داتلكش فيه الملحة، ما تسوقتلكش، ما عبراتكش، ما عرفتكش حتى واش انت كاين ولا ما كاينش، كتخرج كتضرب فيها في اي فيديو، في اي فيديو كتنوض ديرها مولات الشكاره، مولات الشكاره. علاش كتمسح الخنز ديالك في عباد الله؟ علاش كتمسح الخنز ديالك في عباد الله؟ مول الشكاره قاده بك، هذيك مول الشكاره هي اللي غتديك فاش تربيك، حيت هذيك السيدة كتهضر بالقانون، مش غتخرج تعاير معاك، لا لا، داك هو النهار اللي ما عمرك تحلم به. هذيك السيدة واعية وكتعرف كدير. انت زيد عطي، زيد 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 زيد، حق النهار اللي غادي تديك غادي تجلسك هذاك الصبع اللي كنت كتسول عليه قبيلة. حاشا المتتبعين، سمحوا لي بزاف بزاف، هذا الكلب هذا ما كيخلينيش نحترم صراحة والله، واخا نعيا نشد هذا الفم ولكن ضروري ما تزلق، فهمتيني؟ اجي نوريك شنو كنتي كتقول عليها ملي كنتي كتلحس اللاب باش ترجع معاك. سمعوا. هاد السيدة تتبقى مغربية اختي، بغيتي ولا كرهتو، فاخت اورغانزا فهي اختي مغربية. اواه اواه. سمعتي شنو كنتي كتقول عليها؟ هادشي هذا نهار اللي خرجتي لبنتك وعريتيها وقلتي لها انا بناتي شنو شنو شنو، انا خصني اللي يعاونني، وما تسوقتلكش، ما تسوقتلكش لانك عارفاك نصاب وشفار وشلاهبي، ما تسوقتلكش. هذه اللي ما بغاتش، هذه المحسنه هي اللي انت صراحة راجل ونص. هاد السيدة اخت سعاد الشابو من لهنا، فهمتيني؟ عليها انت ما كتبردلكش دابا ساعة خاش في ال live كتجبدها غير هي، ولكن هي ما تجاوبكش لان السيدة كتهضر بالقانون. واللي ما يجي القادم بحال كيقولوا القادم صادم، صادم ودي شرا او باقي نتفرجوا عليك. يلا زيد زيد. البارح بشرى دارت هذيك ال post، ملي دارت هذيك ال post انه متابعين ديالو تيبغيوني يهجموا عليها. شفتوا العين الغدار؟ شفتوا الغدار بعينه ولا ما شفتيش؟ ملي شاف السيدة غادي تخرج تفضحو لان السيدة بقى عندها والو، لان السيدة صافي. شنو قال لها؟ المشاهدين ديال قال لك المتتبعين ديالو هجموا عليها. لا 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 لا، انت اللي صيفطتي للناس باش يسكتوها وهددتيها. بالاماره عرفت لا بوه بوه انا نعاونك. شكايات، ما هضروش شكايات. واش هذا المخزن خدم عند بوكم الكلب؟ واش هذا المخزن ما عنده شغل؟ هاد المحاكم دابا ساعة هاد الشكايات وغادي عند الناس تشكي بهادي تشكي بهادي تشكي بهادي. علاش كتهدوا عباد الله بالشكايات؟ واش المخزن خدام معاكم؟ قولوها. عندكم شركيزه صحيحه؟ قولوها. لان هادشي هذا انا دخلي فيه العجب، هادشي هذا لا يبشر بالخير. وام الايتام اللي كتهدد فيها وكتقول انت شبعتي خبز، ايوا ام الايتام عجبني راسك، الا كانت شي حاجة حطيها وحنا معاك. ادخل جيب الموطو العرف حنا معاك، حنا له بالمرصاد، ما عندك ما تخافي. بشرى ما عمرك تلعبي مع المتابع. هذا اللي قدمت لك كاخت ديالي راه ما كاينش اللي يقدر يقدمها لك. لعنة أمون عليكم، لعنة أمون عليكم، أمون لن يغفر. عندك شحال كاين انت اللي عندك اليتامى في المغرب كامل. الضرب تحت الحزام والتهديد والابتزاز مباشرة. سمعتي يا ام الايتام؟ احنا سمعنا معاك، قلت له خلا ما سمعتيش، احنا سمعنا معاك داكشي كامل اللي قال، ولكن حنا كنعرفوا كي داير هادشي هذا ابتزاز وهذا وهذا، ولكن حنا اللي غنعطيوك الرسالة اللي غنديوكم هذا المنبر هذا، الا كنتي باغا دير شي حاجة لراسك ديري، حنا بسم الله قولي بسم الله وحنا معاك، باش ما يبقاش هذا الكلب يبتز فيك. هادشي هذا اللي غادي نقول لك يا ام الايتام. ولكن السيد البارح طغى بزاف، شوف وصل واحد ال niveau ما تصوروش، السيد راه خرج ومشى. سمعوا. تنشوف ملك البلاد اهل السلطات في هذه الارض ويقول عليه مثلي، ويقول عليه زاني، ويقول عليه ديكتاتوري، ويقول عليه ويقول على سيدنا ابشع. هاتولي الكلب ده. ايوا ها انتم من الام الايتام رجع لملك البلاد. اذا هادشي كامل اللي عارفو انت اللي كيقولوا فيه، اذا شكون صحابك واقيلا؟ اذا انت الاول كتقول هادشي هذا. راه هادشي هذا اللي كنشوفو فيه، السيد خارج وكيضرب في كلشي، الدولة، في الملك ديالها، بالقضاء ديالها، بكلشي ديالها، وكلشي كيشوف ولا احد يحرك ساكنا. العجب والله العجب العجب. وكاين شي نهار خرج في الفيديو ما قال والو، جوج حريفات طاروا به، وهذا خلاوه تما يدير ما بغا. اذا هنا خصنا نستنتجو بزاف د الحوايج. واش هما مخلينا بالعاني الى هنا؟ ما فهمتش اللي فهم شي حاجة يكتب. اذا متتبعي الاعزاز، كان هو هذا الفيديو ديال اليوم. شكرا لكم بزاف. وشعارنا الخالد، حنا نديرو الشعار اللي كتبت سريويله. شعارنا من هو المغتصب، من هو المغتصب شرا الشارع. والى فيديو اخر ان شاء الله.